ولنفرض أن حبة صغيرة في ظلمات الأرض، ظلمات الأرض خمسة أنواع، لنفرض أن حبة صغيرة منغرزة في طين في قاع البحر. الظلمة الأولى الطين المنغمرة فيه، الثانية ظلمة الماء في البحر، الثالثة ظلمة الليل، الرابعة ظلمة السحاب المتراكم، الخامسة ظلمة المطر النازل. خمس ظلمات فوق هذه الحبة الصغيرة، والله عز وجل يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين مكتوب بين ظاهر معلوم عند رب العالمين عز وجل.